الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت
رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منا شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حالة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم ارفع عنا الداء والبلاء والوباء إله العالمين सबसे गुनाहों को माफ़ फरमा या अल्लाह हमारे यहाँ आने को बेनतियाँ कबूल फरमा ऐ अल्लाह तूने अपने करम से अपने फضل से हमें माह मुबारक अता फरमाया उसमें टूटे फूटे तरीके पर अमल की तौफीक नसीब फरमाई ऐ अल्लाह जो कुछ हुआ तेरी तौफीक काइज से हुआ ऐ अल्लाह मगर हमारा कोई अमल इस काबिल नहीं कि तेरी बारगाह आले के अंदर पेश किया जा सके मगर ए मौला तू भी कदरदान है ऐ अल्लाह अपने करम से हमारे टूटे फूटे अमलों को कबूल फरमा ले
اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہماری تراویح کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے ذکر تلاوت کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے اعتکاف کو قبول فرما لے، اے اللہ ہم سب کی زندگی میں تقوی والی صفت پیدا فرما دے، تمام ایمانی صفات سے آراستہ فرما، اے اللہ تمام بری صفات سے ہمیں ہمارے پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ تو نے ہی توفیق عطا فرمائی ہے، تیری توفیق سے کچھ عمل ہوئے ہیں، گناہوں سے حفاظت ہوئی ہے، اے اللہ آئندہ بھی تیری ہی توفیق سے ہم عمل کر سکتے ہیں اور گناہوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں، اے اللہ اپنی برکت مجھے شامل حال فرما، اے اللہ اس عالمی وبا اور مہاماری کو اے اللہ اپنی مخلوق سے ہٹا لے، اے اللہ انسانیت کے اوپر اے اللہ ترس کھا کر رحم فرما کر اے اللہ انسانیت سے اور اپنے بندوں سے اس مہاماری کو ہٹا دے، بالخصوص اے اللہ امت محمد علیہ صحابہ صلاۃ والسلام کی اے اللہ تو اس مہاماری کی حفاظت فرما، اے اللہ پوری دنیا میں امت مسلمہ کی ہر قسم کے ظلم سے حفاظت فرما، اے اللہ امت کی محافظ بن جا، امت کے جوانوں کی، بوڑھوں کی، بچوں کی، عورتوں کی اے اللہ ہر ایک کی بھی حفاظت فرما، امت کے دین کی، اعمال کی، اخلاق کی حفاظت فرما، اے اللہ مدارس کے رونق کو، مساجد کے رونق کو، حرمین شریفین کے رونق کو بحال فرما، اے اللہ اپنے لطف کا، کرم کا، رحم کا، فضل کا عافیت کا معاملہ فرما، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.